باي باي فرنسا. اليوم الكثير من المغاربة فرحانين، اللي طلع المغرب من كاس العالم فرنسا، واليوم فرنسا تطلع من البطولة 2-0 اسبانيا، فوز اسبانيا لحد الان. باي باي فرنسا، باي باي من البطوله. كفو كفو اسبانيا. انتهت وانتهت وانتهت. باي باي فرنسا، باي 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 للمنتخب الفرنسي، لامبابي، لا ديشي، لا بيشي، لا فيشي. مع السلامه، مع السلامه. انتهى الحلم الفرنسي وفازت اسبانيا، وتستحق، تستحق اسبانيا ان تفوز، تستحق. الهدف الثاني لاسبانيا، الهدف الثاني لاسبانيا. شوف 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 شوف، الهدف الثاني لاسبانيا. خلاص، 2-0، انتهت المباراة. مع السلامة يا امبابي، مع السلامة، مع السلامة. جزاء لاسبانيا. شوف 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 شوف، بس ضربة جزاء صحيحة للامين يامال، ضربة جزاء. لنشوف يدخلها ولا لا، ما بنعرف. سلخوا جزاء، ضربة الجزاء. زبال زبال تبع فرنسا، زبال زبال زبال. جول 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 جول، الهدف. برا برا، اسبانيا تعلم الادب لفرنسا وتنتقم للمغاربه. يا اسبانيا بتعملي ازاي؟ هدفي هدفي هدفي. أيوة، عايزه اشوف دموعك يا بومبيلي ويا ديمبلي ويا زومبولي ويا اوليسي ويا اوليشي ويا شمبلي. دموعك عصير دموع. بيبص بيشوف. اسمع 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 الغوات مورايا بعد الفوز ديال اسبانيا ضد المنتخب الفرنسي ها. غا جوج اللي عطيتوها لينا، جاب الله اللي رجعها لكم. اي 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 يا كيليان امبابي. اقول لكم بقى انتوا عملتوا ده مش طبيعي، مش طبيعي ان فرنسا اللي 3-3 كاس العالم. والله والله تنفست. انتهت وانتهت وانتهت. باي باي فرنسا، باي باي باي. واحد اثنين، ها هو لمين. هذه دابا هي فرنسا اللي خلعاتنا. اسمع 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 الغوات مورايا بعد الفوز ديال اسبانيا ضد المنتخب الفرنسي ها. الناس محيحين هنا في اسبانيا، وما نظنش دابا شي فرنساوي راسو مربع يخرج وغيقول لهم فرنسا بعت الماتش، ما يمكنش. اللي كاين في الكره هو انه كاين جوج ديال الانواع في الجمهور، كاين النوع اللي كيناقش الاشخاص وكاين النوع اللي كيناقش الافكار. دابا في فرنسا هذوك الناس اللي كيناقشوا الاشخاص غيمشيو يسبوا اللعابه، غيقول لك مبابي عجبو راسو، ديمبيلي ما كيفرقش، باركولا كان كيشد الكره كيدير ما بغى بها جهة اليسار، اوليسي ما كانش في نص terrain كاع ما حضر. واللي كيناقشوا الافكار غادي يدوي على الخطة ديال ديلا فوينتي اللي تفوقات على الخطة ديال المدرب الفرنسي، عرف كيفاش يسد عليه نص terrain، والمنتخب الاسباني عرف كيفاش تكون عنده واحد الروح جماعية ويكون الفرد فيها في خدمة المجموعه، ماشي بحال فرنسا اللي صدقات لهم في الماتشات الاخرين. ما مفاده هو ان المجموعة كتخدم الفرد ولا بعض الافراد اللي هما النجوم، صاحب الكره الذهبية واكبر هداف في تاريخ المونديال، ثاني اكبر هداف في تاريخ المونديال من بعد ميسي. ما صدقات لهمش هذه المرة. علاش؟ لان عندهم واحد الفريق اللي كيلعب مزيان في نص ال terrain، وفي الاخر ديك الثلث الاخير كاين الابداع ديال اللاعبين الفرنسيين، ولكن في اخر المطاف اسبانيا عرفوا يسدوا عليهم. واحد الوقت بان لي كوكوريا حيد واحد الكره من رجل مبابي هو يقول vamos vamos. اسبانيول هما ماليها vamos، هي ديك la grinta ديال les Espagnols. vamos هي ديك الرغبة اللي كتكون عند اللاتينيين ما بين قوسين انهم يربحوا، انهم يتقاتلوا، انهم يتعاضوا، انهم ما يطلقوش. وديك العجرفه الفرنسية في اخر المطاف لقات اللي حبسها، بحال اللي تحبسات في 2022 بفضل الفريق الارجنتيني، الان كتحبس سنة 2026 بفضل المنتخب الاسباني. vamos اسبانيا، félicitations. واخا انا كنت كنقول واحد الوقت الفرقة اللي خصات المغرب هي اللي خصها دير la coupe du monde، ولكن ما علينا، الفرقة اللي كتعرف تلعب كره وكتعرف تجيري ماتش مورا ماتش هي اللي غدير la coupe du monde. وداك الشيء اللي كيتقال على المغرب باع الماتش واللعيبات، حنا راه ماشي في سوق الحد ديال اكادير، حنا راه ماشي في السوق الاسبوعي ديال خميس الساحل. كره هادي عندك في ركابيك، عرفتي تقرا الخصم غادي تربح، ما عرفتيش ما غاديش تربحو. هذا الماتش يبقى محسوب على ان الطاقم التقني ديال المنتخب الوطني المغربي ما قراش مزيان المنتخب الفرنسي. سالينا. وتفوق علينا ديدي ديشون اللي بالمناسبة هذه هي اخر مباراة ديالو في تدريب المنتخب الفرنسي، غيمشي يرتاح مع راسو من بعد تقريبا 187 مباراة مع المنتخب الفرنسي. Enhorabuena España. Pas de chance la France, hein. À la prochaine fois ان شاء الله، تهلاو. غا جوج اللي عطيتوها لينا، جاب الله اللي رجعها لكم. احنا ما تسالونا ما نتسالوكم. انا جالسة في واحد الموقع استراتيجي، الجامع، كنطلب الله شوية وكنتفرج شويه، الحمد لله. ايوا سمحوا لينا، ما حنا الشرفة وبوهاله، واللي حك علينا يلقاها يلقاها. صيفطنا لكم وليدنا كيف ما كان الحال، ولدنا في الدم المغربي ديالنا قام بالواجب، الله يرضي عليه. Aïe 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 يا كيليان امبابي، au revoir، à la prochaine ان شاء الله. لا انتقموا لينا الاسبان، كانوا مرشحينكم نتوما اللي غديو كاس العالم. والمطادور، والله تتنفست نفيسه، ما كانش كتبغي تخرج ليا السيمانة كامله. طارت هاد فرنسا، حياة رائعه، حيت تبتات نظرية اللي قلنا لهم هادو راه ماشي جنون، راه هاد فرنسا عندهم les individualités، غتلعب معاهم collectif collectif، غتدخل groupe compact، غتقمشهم، غتلعب كورتك، غدير الاسباب، غيستر مولانا. شداتهم الاسبان دابا، قالت لهم نتوما راه ما عمركم لعبتوا كره. الرماق اوف، ناري شحال زوين الاكسجين، تنفس دابا انا. نفيسة اجي اجي، شنو اصاحبي، هو فين كنا وفين ولينا؟ طارت فرنسا، لامين يامال بوا سميتو منير ولد العرايش، ça fait plaisir، حنا مشاركين معاهم في هادشي دابا. يلا دابا الحياة غتبدا، وفين كنا وفين ولينا، وقال لك راه جنون هما دوك المحللين ديال منهم. ها هو شادهم هما دابا من اسبانيا، تالفين ما عارفين اش يديروا. انا كيبان لي المنتخب الاسباني في هذه البطولة كان عارف راسو غادي يوصل لهذه المرحله، كانوا كيلعبوا غير بشوية وسارحين بنادم ومخلين كلشي كيقول راه اسبانيا تالفه، اسبانيا ما عندهاش ما في يديهاش، حتى جات عطاتهم المفاجاة الكبرى. ايوا نتلاقاو من بعد الشوط الثاني. مش عارفه اجيبها لكم ازاي، بس انا كل ما اشجع لاعب من قلبي بقى بيخرج الماتش اللي بعده على طول. مش فاهمه، اسبانيا بتلعب بترول اسيوط باين او الترسانة، حاجة في ال range ده، حاجة في يعني دوري المظالم. اصل دي لا يمكن تكون فرنسا، يعني دي حتى مش خالتي فرنسا، ده مش طبيعي، يعني دي مؤامره.